سيدنا محمد بن عبد الله عليه من الله أفضل الصلوات وأتم التسليم، وبعد، فإنه من بواعث السعادة أن يشرفنا في بلدنا العريق وفي مركز دار الأيتام سماحة المفتي العلامة الفقيه المحدث فضيلة الشيخ محمد تقي عثماني حفظه الله ورعاه. فلقد جمعتنا ساعة السرور والفرحة والبهجة في مقر دار الأيتام، حيث نحظى بصحبتكم في هذه الساعات القلائل. فلقاء المفتي الموقر وجميع الضيوف يعتبر سعادة في حد ذاتها لا تدانيها سعادة، فلله الحمد والمنة على أنه أسعدنا بهذا اللقاء المبارك. فنرحب بكم من صميم قلوبنا ترحيب الأهل، وبهذه الكلمات القلائل. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. الله يعلمك. آمين. الله يبارك فيكم.